السلام عليكم، BSPVC معاكم، donc دائما حاضره معاكم ان شاء الله. Donc ال produit تاعنا c'est produit italien 100% PVC. اليوم رانا في اسمها بلاصة هذه بسباسه، هكذا. زريزه زريزه. زريزره زريزره، تبع البسباسه. تبع بسباس. عنابة. الطارف، تبع ولاية الطارف. تبع ولاية الطارف، voilà. درنا له montage cabine de douche accordéon 100% PVC italien. Donc هذه، donc الصباح كنا في قسنطينه، خدمنا للسيد، درنا له deux cabines و deux portes accordéon، وهذا زدنا كملنا له cabine de douche donc في ولاية الطارف. Voilà، هاي اللي دارها في ال blanc، خرج له ما شاء الله. La faïence تاعو دارها في ال gris، même تاع الصباح كيف كيف، c'est في ال gris beige. هادي ما بانتليش مع lumière، donc هادي دارها في الباج. مازال travaux. Voilà، مازال ما كملهاش. Donc نعطيكم برك une idée واش دار هو. Donc شوفوا، déjà ما دارش درجه تجيني في ال côté، que ce soit منا، تبع les consignes اللي درناهم في les vidéos اللي فاتوا، وما دارش درجه منا اللي تجيني la porte باش يتبلاصا l'encadrement. Toujours تخليو l'espace de 15 سنتيمتر من التحت حتى الفوق، ما تكون حتى obstacle، ومنا c'est la même chose. Voilà، شوفوا l'espace اللي حكماتو، يا ربي واحد 35 سنتيمتر في ال côté، الباقي كاع espace libre. Donc l'idée اللي شفتو دارها هو هنايا، شغل كاين un bassin داخل، شوفوا كيفاش دارها. بورسولان. Voilà، ب la porcelaine خرجت ما شاء الله. Donc créé un bassin داخل، donc هكذا y a pas de risque كاع يخرج له الماء لبرا، مع la porte accordéon كيف كيف، donc ما يخرجش الماء لبرا. Voilà، مازال ما كملش كاع la finition، donc خدمنا له هادي، وان شاء الله بالك نكملها يدير لنا فيديو بعدها لنا باذن الله. Voilà، ومن بعد دركا مازالنا غير جيجل ان شاء الله. Donc اليوم باتو في سكيكدا، ونكملو ان شاء الله غدوه جيجل، نمونطيو للسيد في جيجل، وان شاء الله prochainement نكملو الغردايه باذن الله، غردايه توغور تيميمون ان شاء الله باذن الله. Donc نديرو une tournée الجهة هذيك parce que jamais رحنا الجهة هذيك. Voilà، الدرجة وطلعها ب 15 سنتيمتر، وفي هكذا في العرض دارها 10 سنتيمتر. Voilà، donc كاينه في transparente ولا blanche. Donc كي تحبوا تشوفوا d'autres vidéos، دخلوا la chaîne YouTube BSPVC et décoration ولا la page Facebook BSPVC et décoration. ال siège تاعنا جاي في العاشور، و les numéros تاعنا كنت تلقاوهم في la page ولا في la page Facebook. Toujours précisez toujours produit يكون فيه يا ديروا له، parce que des fois نديروا له ال logo، des fois كي نمونطيوهم حنا ما نسحقوش نديروا ال logo. Donc des fois كي تحوسوا ال produit ماشي حنا مونطيناه، toujours لازم تلقاو le logo BSPVC. Donc كاش نهار ندير لكم une photo على اللوغو هذا كيفاش داير. Voilà، هكذا باش كي يكون BSPVC، donc c'est un produit aux normes européennes، donc c'est un produit italien. السلام عليكم، وان شاء الله نكونوا فدناكم كاع ب les vidéos هادو، ودايما ان شاء الله ربي يوفقنا ان شاء الله في العمل ديالنا باذن الله. السلام عليكم.